جديد. شوفوا، أول حاجة شكرا على رسائلكم، شكرا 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 على كل شخص بعث لي رسالة وحاب يطمن علي. خديت فترة شوي، أكيد كل واحد فينا مستحق إنه ياخذ فترة يقعد بينه وبين روحه ويفهم روحه، يحكي مع روحه، يجيب أفكار جديدة، يطلع بطاقة إيجابية أكثر وأكثر. فقبل ما نحكيو علي أنا وعلى الجو متاعنا، شفتوا البنت اللي بعثت لي رسالة اللي ربحت امبارح معانا التليفون؟ انا ما تصوروش قديش انبسطت وقديش فرحت اللي فازت معايا بنت بتتابعني وبتحبني. يعني مش شخص هيك بس شارك في المسابقة، لا، بنت بتتابعنا، بتحبنا، بتتمنى انه يكون عندها تليفون. تواصلنا معاها البنت، قلت لها بتعرفوا اللي يفوزوا خارج الاردن نبعثوا لهم مصاري، واللي في الاردن نعطيهم التليفون. قلت لها اعطيني نبعث لك المصاري، قالت لا بدي التليفون، امنيتي يكون عندي تليفون. يعني بحاول اني اوصل لها تليفون لسوريا باي طريقه، باي طريقه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أسعد الله مساءكم بكل خير ومحبة. صلوا على النبي، اللهم صل على سيدنا محمد. متابعين الغوالي، الاشتياق اللي اشتقت لكم اياه وقسما بالله لا يعلم فيه غير الله. مشتاق لكم كثير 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 يا عرب، عرب انا اشتقت لمتابعيني. انت شو جابك عندي على الاردن؟ الله لا يجيبك، وك شو جابك؟ وك ماني متت روحتك على تونس، وك شو جابك؟ دار اختي، شو جابك انت واختك؟ سيارة اختي ودار اختي. يروح سيارة اختي، شو سيارة اختي هاي؟ هاي سيارة اختي. يلا بعد story يلا. طبعا يا جماعة الخير، التيك توك مقلوب قلابة انه ميكس وضحى راح يتطلقوا، راح ينفصلوا. طيب انت هل شفتني انا طلعت story قلت بدي اطلق؟ يعني هذا حرام انك تطلع اشاعة، صح؟ عادي، مشاكل بسيطة واقل من بسيطة، وبرضه يعني عائلية، فبنحل كل اشي. فحرام يا صاحبي، والله حرام انك تنزل اشاعات. والله ان شاء الله ما بتصل المواصيل هاي، والله يبعد الحاقدين، ولا لا بلبل؟ والله. وبس يا جماعة، الحمد لله رب العالمين. هسه بدنا نروح ناخذ بلال، نطلع انا وياه وضحى. دار اختي. بدنا نروح نتغدى مطعم، والحمد لله رب العالمين. بس انه اضلك ادعي بالخير، ادعي بالخير، ادعي بالخير، ادعي بالخير، ادعي بالخير، ادعي بالخير، ادعي.